يا بني هاشم هلموا واحملوا عليا فلا طاقة لي على حمله. اللي موجود شال أو قام يمشي وراهم الحسين عاد من رخصتكم يقولوا هم، أنا ما أقول، يقولون والإمام كلما ما شكب على وجهه. وصلوا بقالوا يا زينب ترى أخوش يطيح، يقوم وطيح، شدي أزرة شدي أزرة، صرخت وولده وشبابه، قال سكتوها باجي سكتوها سكتوها. اسمع المعزة عجل، اسمع الولد عزيز، اسمع ولا صوت الحسين من بعيد، زينب تلقيني يا زينب حيل ما بيه، زينب ما ادري شلون جيت امشي على رجلي، زينب صيحي للفواطم يبجن علي، انا جبت الولاد من خطف لونه، قلب مراد غاير عيون، زينب كلهم يا اختنا موان عافوني، زينب يدروني عزيز شلون بتشوني، زينب احاجيهم يا زينب ما يسمعوني. زينب جبت الغالي خلت تلقى بنهمة، زينب بالقوة عرفت مخضب بدمه، زينب شفت الخيل فوق ولادي ملتمة ملتمة. عاد عاد لازم ترد على اخوها، ابغاكم وياها تساعدوها. صاحت خويا خويا بولدي ولا بولدك يا بعد ولدي، بولدي ولا بولدك يا بعد ولدي، خويا اوقف لا تحد بقطعت شمدي، خويا لا تبكي يا خويا غيرك اش عندي، بولدي ولا بولدك يا بعد ولدي، خويا اوقف لا تحد بقطعت جمدي، خويا لا تبكي يا خويا غيرك اش عندي. خافت ان يموت الحسين، قالت أخي إن النساء يردن الدخول والبكاء على علي وإن هيبتك تمنعهن من ذلك، قال أختاه مر النسوة يدخلن يبكين معي وأنا أبكي معه.
زينب يستاهل على تفرع لعماته. زينب يستاهل على تفرع لعماته. يما عزيز ابني وعلي توحشني ضحكك.